لو عرضت عليكم هذه المشاهد دون أن أخبركم بالمكان، فكم منكم سيصدق أنها في المغرب؟ ناطحات سحاب حديثة، شوارع واسعة ومنظمة، وبنية تحتية تضاهي كبرى المدن العالمية. هذه ليست برلين، وليست باريس، وليست لندن. نحن في قلب الدار البيضاء، وتحديداً في كازابلانكا فاينانس سيتي. هذا المكان ليس مجرد حي أعمال، بل منصة مالية دولية تربط المغرب بالأسواق الإفريقية والعالمية. هنا، حيث ترتفع الأبراج الزجاجية بهدوء، استقرت عشرات الشركات العالمية الكبرى التي اختارت الدار البيضاء كنقطة انطلاق نحو إفريقيا. الفكرة الأساسية هنا ليست فقط البناء، بل خلق مركز أعمال إفريقي قادر على جذب الاستثمار الأجنبي وتسهيل حركة الشركات نحو إفريقيا جنوب الصحراء. وما يلفت الانتباه فعلاً هو جودة البنية التحتية، طرق واسعة، تخطيط حضري دقيق، وتنظيم يجعل حركة السير سلسة بشكل غير معتاد في مدينة بحجم الدار البيضاء. شبكة النقل العمومي تلعب أيضاً دوراً أساسياً في هذا التحول. الترامواي أصبح شرياناً رئيسياً يربط أهم مناطق المدينة، إلى جانب حافلات حديثة تعمل على تحسين التنقل اليومي لآلاف السكان. نترككم مع هذه الجولة العفوية بمدينة الدار البيضاء، ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد من الدار البيضاء وباقي مدن العالم.